بنقسم على النورود هاملتون كلاسيفيكيشن ل 7 جريدز. خلاص، احنا في الغالب العيان اللي بيجي لنا عنده سبعتين من قدام ده احنا بنعتبره جريد 3 لو السبعتين دول واضحين وكبار. لو السبعتين دول بداوا يبقوا اجريسيف اكتر، بدا يبقى الشعر اللي كمان في النص بدا يبقى كمان لوست، يبقى احنا كده في جريد 4. مجرد ما البريدج اللي في النص يبدا يبقى لوست يبقى احنا كده بقينا جريد 5. يعني البريدج اللي هو المنطقه اللي في وسط الراس ما يبقاش فيها شعر. جريد 6 الهامب ده اللي هو ايه؟ اللي هو الشعر اللي على الجناب من الراس. خلاص، ده احنا بنسميه الهامب. ده وانس ان هو لوست احنا كده بقينا في جريد 6. وانس ان كل الشعر بتاع السكالب لوست عدا الاوكسيبيتال اريا ده اسمه جريد ايه 7. فاحنا بناخد من الاوكسيبيتال اريا ليه؟ لان هي الليست افكتد او مينيمالي افكتد بالداي هيدروتستوستيرون اللي هو الهرمون المسؤول عن تساقط الشعر في الرجال. خلاص، فحتى احنا بنلاحظ ان الناس حتى اللي عندهم درجه 7 بيبقى عندهم شعر في قفاهم برضه. يعني مستحيل تلاقي ان هو كل الهير اللي عنده ايه اللي عنده نص، الا طبعا لو وصل بقى لايه سيفير ديجري في سن ال 60 و70 و80 سنه. خلاص، فده المكان يعتبر ليست افكت، فاحنا بناخد منه علشان ده مش بيبقى افكتد بالهرمون، وبنحقنه وبنزرعه اقصد قدام علشان نوصل لايه لاحسن نتيجه او نوصل لاحسن كثافه احنا عايزينها اكوردنج للايه اكوردنج للجريد بتاعه الاي جي اي. ماشي، اكوردنج كده للمعلومه البسيطه اللي احنا قلناها دلوقتي عن النورود هاملتون كلاسيفيكيشن، احنا هنقدر نكلاسيفاي البيشنت ده على اساس ان هو ايه؟ البيشنت ده ما عندوش شعر تقريبا غير في منطقه الهامب اللي هي في الجناب كده بتاعه الراس، انما المنطقه اللي في النص كلها من قدام ومن ورا كلها لوست. فاحنا بنتكلم ان انا عندي كده درجه ايه؟ درجه 5. خلاص كده، زي هفكركم تاني، لو السبعتين كبار احنا كده درجه ثالثه. لو الشعر اللي في النص ما بين السبعتين كمان لوست بقينا درجه رابعه. لو الشعر اللي هو في نص السكالب اللي احنا بنسميه البريدج ما بين الناحيه اليمين والناحيه الشمال كمان لوست بقينا درجه 5. الهامب اللي هو في الجناب ومن ورا وفي الجناب ومن ورا ده كمان لوست بقينا درجه 6. فالعين ده لسه عنده الهامب موجود ولكن البريدج لوست، فالعين ده درجه كام؟ درجه 5. خلاص، الدرجه الخامسه دي لحد الدرجه الخامسه نقدر نعمله في 1 سيشن. لو وصل لدرجه 6 لا، بنقول له انت كده ما ينفعش نعمل لك 1 سيشن. ليه؟ لان احنا في المره الواحده ما بنقدرش نحط اكتر من 2000 ونص ل 3000 جرافت ماكسيمم. لو عملنا اكتر من كده او خدنا اكتر من كده من الدونر اريا اللي في الاوكسيبيتال اريا من ورا، العيان هيبان عنده فراغات في الراس من ورا. خلاص، فاحنا لينا طبعا بتختلف من بيشنت للتاني، لان في عيان بيستحمل ياخد منه 2000 بس، وفي عيان بنستحمل ناخد 3 ونص في رينج يعني. بس احنا بنتكلم عموما انه عموما احنا ما بنقدرش ناخد من 2000 ونص ل 3. ده اغلب البيشنت الدونر اريا بتاعتهم ما تسمحش ان احنا ناخد اكتر من كده علشان ما يظهرش فيها اي ديفكت. تمام يا دكاتره، المعلومه واضحه؟ فاذا احنا لما بناخد 2000 ونص جرافت او 3000 او 3000 جرافت دول يغطوا معانا مساحه كويسه تقدر تغطي معانا اي جي اي من الدرجه الرابعه او من الدرجه الخامسه ماكسيموم. طيب بدايه من الدرجه السادسه والدرجه السابعه لا، دول بيتعملوا على 2 ستيجز اللي هو بيكون معاه بقى الكراون كمان اللي هي المنطقه الدايره اللي في نص الراس ديت كمان مش موجوده عند درجه 6 او 7. بنقول له بقى لا، ده احنا هنعمل على مرحلتين. خلاص، هنعمل على المرحله الاولى ديت هناخد فيها من 2000 ونص جرافت ل 3000 جرافت، هنزرع بيها لحد نص الراس او ما يزيد قليلا. والمرحله الثانيه تبقى بعد من 6 شهور لسنه وهنزرع فيها الكراون ونكثف بيها كمان شويه من قدام. يبقى احنا كده عملنا مرحلتين وغطينا بيها الكثافه كلها اللي ممكن ساعتها بتوتال المرحلتين توصل ل 5000 جرافت. خلاص، لو اخدنا اكتر من كده، طب ليه في عيان يجي يقول انا عايز اجي اعمل السيشن كلها على مرحله واحده؟ بيسموها اوبن، لما حاجه بتتعمل في العراق وفي تركيا وكانوا بيعملوها تكنيشنز مش دكاتره، ودي حاجه غلط. والعيان حتى الشعر اللي اتزرع كله بيقع بعد كده. اولا ما فيش بلاد سبلاي كافي ان هو يوصل الغذاء للشعر ده كله. خلاص، فكان الشعر بيقع بعد فتره. وتاني حاجه زي ما قلت كده ان الدونر اريا هتتاثر، فهيبقى العيان احنا عالجناه من قدام واصبح قفاه هو اللي فاضي، هيبقى خايف ان هو يخفف شعره، عايز يلبس كاب عشان يداري الاوكسيبيتال اريا عنده، فيبقى احنا كده بوظنا حاجه وعالجنا حاجه، يبقى احنا ما استفدناش حاجه. خلاص كده، فاحنا لازم نكون عارفين الاستراتيجيك بلان بتاعتنا اللي احنا نمشي بيها. هنقول له انت الجريد بتاعتك وليكن جريد 4، جريد 5 هنعملها لك على مره واحده، جريد 6 و7 ما ينفعش تعمل على مرحله واحده، تعمل على مرحلتين. اجلنا بعد 6 شهور لسنه باذن الله نقيم الوضع ونبدا نعمل لك الايه المرحله الثانيه. طبعا في بعض الستيم سيلز بتفضل موجوده في الاوكسيبيتال اريا اللي احنا اخذنا منها، فحتى جزء من الاوكسيبيتال اريا الشعر اللي احنا اخذناه منه بيرجع تاني، يعني ممكن 50% 70% يرجع تاني. فعشان كده بنأخره سنه. يعني لو احنا كنا اخذنا 3000 جرافت وارد يرجع منهم 1000 ونص 2000، فلما نرجع ناخد في المرحله الثانيه يبقى احنا ما جرناش على المنطقه الايه الدونر بتاعتنا. تمام. طيب معلش يا استاذ مصطفى، عايزين صوره البيشنت نفسه، الصوره اللي قبلها بقى. الصوره دي زي ما قلنا هي صوره ايه؟ هي جريد 5 لان العيان الهامب بتاعه موجود ولكن البريدج لوست. طيب جريد 5 يبقى تعمل على مرحله واحده ولا مرحلتين؟ مرحله واحده.
هناخد له قد ايه؟ هناخد له حوالي من 2000 جرافت ل 3000 جرافت على حسب الدونر اريا بتاعته ما تسمح. كويس كده. طيب نخش على الصوره اللي بعديها. ده شكل الجرافتات عندنا. خلاص زي ما احنا شايفين اهوت. خلاص ده ده شكل الايه؟ ده شكل الجرافتات عندنا. خلاص الصوره اللي بعدها هتبين اكتر كمان. شايفين شكل الجرافت؟ الجرافت بتبقى طالعه كلها على بعضها، بنسميها الفوليكولار يونت. بيبقى فيها كل حاجه، فيها اولا السبيشس جلاند بتاعتنا، فيها الشعر الفوليكل بتاعتنا، فيها المصل اللي هي البايليريكتور ماسل، فيها كل حاجه. خلاص بتبقى فوليكل كامله. الفوليكل دي بيبقى فيها 2 جرافت، بتبقى الجرافت دي بيبقى فيها 2 هير 3 هيرز 4 هيرز على حسب ايه؟ على حسب قوه وكثافه الشعر. يعني لو بنزل على شعر ناس باكستانيين وهنود بيبقوا عندهم الجرافتايه الواحده فيها 5 و6 شعريات. لو بنزرع لمصريين ممكن تبقى 2 أو 3. في ناس بيبقى شعرهم حلو قوي بيوصل ل4. لو بنزرع لافارقه ممكن تلاقي 1 أو 2 في الشعر، لان الافارقه بشعرهم مجعد وصعب جدا ان انت تطلعه تحت الجلد، كمان بقى مجعد جدا. فبتختلف طبعا على حسب ايه؟ على حسب كل عيان والتاني، ولكن اللي احنا بنبقى في الغالب بنشوفه 2 أو 3 ماكسيموم 4. ده اللي احنا بنشوفه هنا في مصر في الغالب. خلاص احنا دلوقتي بنعمل بقى ايه؟ بلاننج للعمليه بتاعتنا. خلاص بنبدا ان احنا بقى نرسم الخط الامامي. لو ممكن اقرب الصوره شويه. بنرسم الخط الامامي وبنحاول نخلي الخط الامامي بتاعنا. دي طبعا مرحله ما بعد الاكستراكشن، عملنا اكستراكشن وخدرنا ورا وطلعنا الجرافتات اللي احنا لسه شايفينها. وبعدين دي تاني مرحله بنرسم بقى الخط الامامي دلوقتي، وبنحاول نخليه معرج ومش متساوي، لان احنا عندنا الفيس اسيمتريك، فطبيعي ان احنا ما يبقاش متساوي. لو عملناه متساوي بالمسطره هيبان ان احنا زارعين شعر. فطبيعي ان احنا نخلي فيه الريجولاريتيز خفيفه، ماينور ريجولاريتيز كده موجوده على الهير لاين، علشان يبان الشكل بتاعنا ناتشورال، وما يبانش ان في عندنا ايه؟ عمليه الزراعه دي اتعملت. لو العيان اتعرف يبقى انت دكتور لسه ما عندكش الايه؟ الخبره الكافيه. وبنبدا نحط الايه؟ الكثافه بتاعتنا على حسب الفراغات، بحيث نملى الفراغات كلها ويبقى الكثافه بتاعتنا متقاربه. يعني لو في مكان فيه شعر بسيط بنقلل كثافته شويه، في مكان فاضي خالص بنزود الكثافه فيه. بنبدا بالكثافه الاعلى من قدام ونرجع بالكثافه اقل من ورا. دي الايه؟ الخطه بتاعتنا. الهير عندنا كمان الخط الامامي لازم يبقى سنجل هير عشان يبقى خفيف وفاين وما يبانش ان احنا زارعين. لكن لو ثيك هير واثنين او 3 أو 4 جرافت او شعريات في الجرافت الواحده او في الفوليكل الواحده، هيبان ان احنا زارعين شعر. فدايما احنا بنبتدي بالسناجل قدام، وطول ما احنا بنرجع لورا نبدا نخلي الثيك هير ورا، والكثافه تقل طول ما احنا بنرجع ورا. خلاص كده تمام؟ مفهوم النقطه ديت؟ ده طبعا لحد الخط اللي في النص ده نحط فيه كثافه عاليه. تمام. بعد الدايره في خط كده، الخط ده هنحط فيه كثافه عاليه جدا، المكان ده فاضي تماما، اللي وراه فيه شعر خفيف. فكل ما نرجع لورا هنقلل الكثافه شويه، بحيث يبقى الشكل النهائي بتاعنا ان الشعر كله على كثافه واحده. خلاص كده تمام. نوريهم بقى الصوره دلوقتي بعد الزراعه بقت عامله ازاي. ده شكل الهير لاين لو نبص عليه، وقفلنا السبعتين. لو نبص على الجناب كده هنلاقينا قافلين كمان السبعتين. الهير لاين لو نبص هنلاقي ان قدام اكبر كثافه ممكن، وحاطين سنجل هير، وكل ما بنرجع لورا بنقلل الكثافه. لو رجعنا ورا خالص هنبص هنلاقي الهير بدا يبعد عن بعضه خالص. ليه؟ لان هنا اصلا في شعر، فاحنا بنحط فيه كثافه ايه؟ اقل. انما من قدام الكثافه عندنا تقريبا واقعه، يعني العيان اصلا ما عندوش شعر قدام خالص، فبنحط فيه باعلى كثافه ممكنه، بحيث لما الشعر يطول معانا بعد كده باذن الله تبقى الصوره بالنسبه لنا كويس. خلاص فده بعد الايه؟ بعد الزراعه على طول. طبعا الشكل الاولاني ما فيش شعر خالص، الشكل ده ولسه كمان. طيب هيسالك العيان برضه هيقول لك طب يا دكتور الشعر اللي زرعته ده هيطلع بعد قد ايه؟ او هيفضل موجود بقى خلاص كده؟ ولا هتقول له لا. الشعر المزروع بيقع معانا في خلال 3 اسابيع لشهر. يعني كل اللي اتزرع ده هيقع معانا في 3 اسابيع لشهر. طبعا لو انت مش موضح المعلومه دي للعيان ومتكلم معاه كويس هيجي يمسك في خناقك، لان انت كده بوظت له العمليه. يجي يقول لك ده انت كل الشعر اللي زرعته لي وقع، فانت كده ضحكت عليا. خلاص فلازم تكون مفهمه المعلومه دي، تقول له الدوره الثانيه للشهر بتبدا بعد 2 ل3، دي اللي هيبدا يظهر فيها الشعر الجديد. فما تقلقش ان هو وقع بعد شهر، ده طبيعي، هيطلع تاني بدايه من اول الشهر الثالث، ويفضل يكمل معانا في الايه؟ في الطول بتاعه. هيطلع ايه؟ سنجل هير. يعني احنا زرعنا وليكن 2000 جرافت هيطلعوا 2000، زرعنا 2000 ونص هيطلعوا 2000 ونص. طيب انت قلت لي في الاول معلومه ان كل هير فوليكل او يونت بيكون فيها 2 أو 3 أو 4. طيب ده بنوصل له امتى؟ بعد 6 شهور، مش دلوقتي، من 6 شهور لسنه. يعني احنا لحد 6 شهور بيبقى العدد الجرافتات اللي احنا حاطينه كثافته قليل، لان كل يونت بتطلع شعريه واحده. من 6 شهور لسنه بتبدا بقى كل يونت تفرد بقى زي النخله كده، تطلع بقى كذا شعرايه، تطلع 2 و3 و4. فالكثافه اللي احنا عاملينها دلوقتي 2000 او 2000 ونص دي هتتضرب في 2 وفي 3 هتبقى 5000 او 7000 جرافت كمان. خلاص فهتديه طبعا شكل كويس قوي. فعشان كده بنصبر على العيان، ما بنستعجلش عليه في عمليه الزراعه الثانيه. لو هو ستيج 6 او 7 ومحتاج مرحله ثانيه بنصبر عليه شويه لحد الشعر ما ياخد الكثافه والطول النهائي بتاعه خلال من 6 شهور لايه؟ لسنه. الصح ان احنا نعمل له كمان جلسات بلازما
بعد العمليه، في الشهر الاول، في الشهر الثاني، في الشهر الثالث، كل شهر جلسه كده على مدار 3 جلسات. ممكن كمان نمشي على مينوكسيديل بدايه من اول 10 ايام بعد الزراعه لحد 6 شهور الاولانيين عشان نسوي تدفق الدم وهكذا، خاصه لو العيان ده كان عنده شعر. طيب ليه بتقول المعلومه دي؟ معلش ركزوا معايا في النقطه دي شويه. خلاص، لو العيان اصلا ما عندوش شعر خالص، يعني العيان ده جريد 6 او 7 والمكان عنده فاضي تماما، خلاص، فانا ما عنديش شعر اصلا عشان اعمل ايه؟ عشان احافظ عليه. خلاص كده، فانا العيان هيسالني السؤال اللي كل الناس بتساله: طب يا دكتور انا بعد ما اعمل الزراعه محتاج امشي على المينوكسيديل؟ عشان انا بصراحه مش عايز امشي عليه. هقول له انت في الاساس الشعر اللي اتزرع ده مش هيقع تاني لان هو مش بيتاثر، انما الشعر اللي كان عندك قبل كده هو اللي هيقع، لان انت مع عمليه الصلع مستمر، متفقين على النقطه دي. فلو انت عندك شعر يفضل تكمل على المينوكسيديل بعد الزراعه عشان تحافظ على القديم، علشان ما يجيش عليك بعد سنه 2 3 5 تلاقي الشعر اللي كان موجود في الاول وقع، فتحس ان كثافه الشعر المزروع قلت، فتقول ده العمليه نتيجتها بدات تقل معايا. لا، هو الشعر اللي كان موجود هو اللي وقع. طب لو العين اصلا ما كانش عنده شعر خالص، يعني العين جاي بالمكان ده فاضي وانا بزرع له من اول وجديد، لا ده عادي لو ما مشيش على المينوكسيديل عادي. ليه؟ لانه كده كده الشعر اللي مزروع موجود مش هيروح، والشعر اللي كان قبل كده موجود هو اصلا ما كانش موجود، فانا هحط المينوكسيديل عشان احافظ على ايه؟ مش هحافظ على حاجه. فانا لو كان عندي شعر، يعني العين في جريد 3 او جريد 4، لا يفضل عشان احافظ له على اللي كان موجود وافضل محتفظ بنتيجه العمليه بعد العمليه اخليه يكمل على المينوكسيديل عادي. لو العيان ما كانش عنده شعر هو بالاختيار بقى، عايز يمشي على المينوكسيديل يمشي، مش عايز يمشي ما يمشيش، او حتى ممكن نمشي عليه فتره مؤقته 6 شهور بس علشان الشعر المزروع يوصل له دم كويس وبعدين نوقفه عادي مفيش مشكله. انما هقول تاني برضو في سريع، لو كان عنده شعر لازم يكمل على المينوكسيديل علشان الشعر اللي موجود اصلا هو كده كده هيقع، لان الاي جي اي عمليه مستمره. تمام، ده شكل الايه، ده شكل التعريج. انا قربت بس الصوره وجبتها لكم من جنب كده عشان تشوفوا الخط الامامي هنا مش متساوي، وانا متعمد ان انا اعمل ده. انا ممكن اسويه بمسطره، يعني اسهل حاجه خالص ان احنا هنسويه ولكن احنا لازم نخلي فيه تعريجه بسيطه كده، شعر قدام وسنه لورا وشعر بكثافه مختلفه، سنجل هير قدام، نرجع لورا بالدبل، نخلي كثافه كل ما نرجع لورا اقل، قفلنا السبعتين من قدام. كل ده احنا بنعمل ايه؟ بنطلع بناتشورال لوك عشان العيان ده لما شعره يكبر ما حدش يلاحظ ان هو زارع ويبقى ماشي طبيعي في وسط الناس، ما يحسش ان هو عنده حاجه مختلفه او يحس ان هو صلح حاجه بس لسه الناس بتتكلم عليه او بتقول له انت شكلك فيك حاجه غلط. خلاص، نقطه كمان، احنا بنعمل الخط الامامي لازم يبقى فوق العضله بتاع الفرونتاليس ماسل. لو لمس العضله، يعني الخط الامامي بتاعنا نزلنا بيه قوي، يعني في عين يقول لك ايه، انا جاب عندي واسعه فانا عايز اضيقها، تنزل شويه يا دكتور. طبعا لو طوعت ونزلت لحد ما لمست العضله بتاع الفرونتاليس، كل ما يضحك او يكشر كل ما الهير لاين الامامي بتاعه هيتحرك، هيبقى شكله غريب، غريب جدا، وكله هيلاحظ، وهو نفسه هيبقى مكسوف وهو بيتكلم ومكسوف وهو بيعمل ايموشنز، لانه ما فيش انسان طبيعي وشه شعره بيتحرك. دي حركه بيعملوها الكلاونز، يعني لما بيبقى عايز يحرك حاجه عشان يضحك الناس ان هو بيحرك شعره مع وشه، انما ده طبيعي ما ينفعش يحصل. فانت لازم تاخد بالك ان انت ترفع، خليه يرفع الفرونتاليس ماسل، تشوف اخر لاين بتوصل ليه الماسل فين، وتبقى انت فوق اللاين ده، ما ينفعش تنزل عنه. خلاص، دي نقطه مهمه قوي واحنا بنرسم برضو الهير لاين. اخيرا ودقيقتين، يعني خلاص قدامنا دقيقتين مش هنطول عليكم، هنقول بس التكنيك اللي هو بيعتبر حاجه جديده وابديتد عشان لو سمعتوا عنه برضه او حد سالكم عنه، حاجه اسمها دي اتش اي. الدي اتش اي ده تكنيك يعني يعتبر نازل بقاله سنوات قليله خالص. عباره عن ايه؟ دايركت هير امبلانتيشن. يعني ايه دايركت هير امبلانتيشن؟ يعني انا باخد، انا اصلا في العمليه الاساسيه انا باخد ال 3000 جرافت كلهم في عمليه اختطاف لمده ساعتين، ساعتين ونص، وبعدين افتح السليتس اللي احط فيها الشعر لمده ساعه، وبعدين اعمل امبلانتيشن لل 3000 جرافت دول في السليتس اللي انا عملتها في 3 ساعات تانيين، يبقى توتال العمليه من 6 ساعات ل 7 ساعات 8 ساعات. فكره الدايركت هير امبلانتيشن، لا، انا باخد الشعرايه من ورا احطها قدام. طيب يبقى اول خطوه ببتدي بيها هنا ايه؟ مش ان انا باخد الشعر من ورا، لا، ان انا بعمل الفتحات قدام. ليه بقى؟ الفتحات تبقى جاهزه، فانا ببدا مخدر العين من قدام، عامل الفتحات بتاعتي بالدايركشنز اللي انا عايزها من قدام، واخد الشعرايه من ورا احطها قدام، اعمل اختطاف امبلانتيشن، اختطاف امبلانتيشن. عملت ايه دلوقتي؟ اهو الصوره اللي على القفا من ورا ديت، انا خدت الهير وانا اوريدي فاتح الفتحه بتاعتي من قدام، وقمت جاي واخد من ورا وحاطط قدام. في نفس الوقت اللي باخد فيه من ورا بحط ايه؟ بحط قدام، سواء كنت عامل سليتس او سواء في كمان ابديت دلوقتي ان هو حتى شارب، يعني بيعمل السليت وانت بتحط الدايركشن، حتى مش محتاج انت تعمل سليتس قدام، فانت بتاخد من ورا وبتحط ايه؟ وبتحط قدام على طول. ايوه ده شكل القلم. شكل القلم ده ساعات بيكون شارب كمان وتاخد منه تحطها، فانت بتحط الجرافت جواه. يعني انا عملت اكستراكشن، خدت الجرافتايه معايا شعرايه في ايديا اهي، او واخدها حاططها جوه السن بتاع القلم ده،
وجاي من قدام كده وحاطط الايه الجرافت في الدايركشن اللي انا عايز احطه فيه، يبقى انا باخد الشعرايه دايركت هير امبلانتيشن، يعني خدت الجرافت من ورا حطيتها قدام. طب ده يفرق معايا في ايه؟ يفرق معايا اكتر في الفيميلز. ليه بقى؟ لان هم ما بيحبوش يحلقوا شعرهم. فالفيميل اللي عندها اي جي ايه، فيميل باترن، بيكون عندها شعر اوريدي بس الشعر ايه خفيف، والاي جي ايه اللي عندها منتشره في المكان اللي قدامنا كله. الميل باترن بتاع الفيميل برضه عشان اللي مش عنده المعلومه بس ما يتوهش مني، احنا الفيميل عندنا بيبقى عندها تو باترن اوف ايه اوف بولدنس. اول حاجه الفيميل باترن، وده بيكون يا اما لودفيج واحد او اثنين او ثلاثه، ده الكلاسيفيكيشن نفسه. الشعر موجود بس بيخف، واحد خفيف قليل قوي، اثنين خفيف شويه نص نص، ثلاثه خفيف قوي. لو عندها بقى لو عندها ميل باترن بتبقى واخده نفس الميل باترن، يعني عندها سبعتين زي الراجل، عندها سبعتين واللي في النص اكننا بنتكلم على ايه نور وتعامل. طيب اغلب الفيميلز عندهم ايه؟ عندهم الفيميل باترن اللي هو الايه بيتقسم على اللودفيج واحد واثنين وثلاثه. بيبقى عندها شعر بس الشعر ده خفيف، فهي عايزه تحط في وسط ايه؟ في وسط الشعر. طيب انت عايز لما تعمل العمليه العاديه اللي بنعملها للرجاله تعمل ايه؟ بتحلق علشان لما تيجي تحط الشعر ما يلزقش في الشعر اللي انت بتحطه فياخده ويقع. طب الفيميل دي ما ينفعش تحلق، هي مش عايزه تحلق علشان هتقعد شهر واثنين عقبال ما شعرها يرجع يطول تاني. فانت ممكن تعمل لها بقى الايه الدايركت هير امبلانتيشن. انا باخد الجرافت من ورا واقوم جاي حاططها ايه؟ حاططها قدام بنفس التكنيك اللي انا ايه اللي انا قلته دلوقتي كده، بندخل بالدايركشن اللي انا عايز احط بيه في وسط الشعر عادي خالص. العمليه دي او البروسيجر ده في الوقت هو متعب اكتر وبياخد وقت اكتر. يعني انا ممكن في الوقت اللي احط فيه 2000 جرافت احط فيه 500 بس انا بالنسبه لي لو حطيت 500 الفيميل عندها شعر اصلا هيعملوا معايا كثافه كويسه، عكس الميل اللي انا لو حطيت له 1000 ولا 1000 ونص مش هيعملوا كثافه، انما لو حطيت 2000 ولا 2000 ونص هيعملوا ايه؟ كثافه، لانهم ما عندوش شعر خالص. فالدي اتش اي ده انا بستخدمه احسن وبستفيد منه احسن في الفيميل اللي عندها لودفيج 1 لودفيج 2، يعني عندها شعرها خفيف وعندها اي جي اي بس لسه في الاول جريد 1 وجريد 2. فلما احط لها 500 جرافت 1000 جرافت هتستفيد بيهم قوي وهيدوا لك كثافه حلوه قوي وهتطلع مبسوطه وشعرها كثافته زي الفل وما حلقتلهاش. فانا ما عملتلهاش اي مشكله وحلت لها كل مشاكلها اللي ممكن تتضايق منها. في نفس الوقت اللي انا باخد فيه ال 1000 دول هاخد فيهم ثلاثه في الراجل، بس هي بالنسبه لها ال 1000 كفايه لان هي عندها شعر. في الراجل لا، انا الراجل كده كده عندي هو ما عندوش شعر اصلا، او حتى لو عنده شعر ما عندوش مشكله ان هو يحلق. فانا ممكن عشان ما يبقاش تايم كونسيومنج بالنسبه لي واعمل له كثافه كويسه اشتغل بالاف يو اي التكنيك العادي بتاعي خالص، ما فيش فيه اي مشكله. تمام. طيب خليكم معايا ثانيه واحده، هبعت لكم بس ايه فيديو كده هنشغله هنشوف برضو العمليه كده بخطواتها كده سريعا لمده دقيقه واحده عشان تبقى انتوا كده وصلت لكم الصوره كامله باذن الله، وبعدين نستقبل بقى اسئلتكم ان شاء الله. ماشي، بعت لك فيديو كده يا استاذ مصطفى لو سمحت ممكن نشغله هنا. انا كنت بعمل ايه دلوقتي؟ كنت بخدر الخط الامامي، الخط الخلفي اقصد. خلاص، يبقى انا اول حاجه ابتديها في خطوات العمليه ان انا بخدر الاوكسيبيتال اريا. فانا عندي هنا الاوكسيبيتال برانشز اللي جايه من الايه من النيبو فيزانيك ورا كلها ديت، انا لما بخدرها بتقفل معايا، بتعمل نيرف بلوك لكل المنطقه اللي فوقيها اللي هي المنطقه الدوره اللي انا اخد منها الاريا. وبعد كده بمسك البانش موتور بتاعي او المايكرو موتور بتاعي، بحط البانش جواه وببدا ان انا اعمل اكستراكشن وبعمل بلاننج كده عشان ما اطلعش بره البوردرز اللي انا عاملها بالايه بالقلم كده بالماركر زي ما انتم شايفين، وببدا اخد الجرافتات بتاعتي كده. انا بعمل اهوت، ده طبعا حاجه ايه بتقطع، ده اسمه بانش، ده بيقطع الشعرايه بيطلعها زي ما هي كده الفوليكل، بخش عليها بالدايركشن اللي هي جواه اللي هي فيه علشان لو دخلت في دايركشن تاني هتتقطع مني. ماشي كمل كده. انا بعمل عمليه الاكستراكشن دي بتاخد معايا حوالي من ساعتين لثلاثه، وباخد فيها من 2000 جرافت ل 2000 ل 3000 جرافت. طيب انا دلوقتي بعمل ايه؟ بعد ما بطلع الشعر هو مش بيطلع بقى لبره، هو بيفضل ممسوك في مكانه بس ماسك ماسكه خفيفه خالص، محتاج ان انا اشده بالايه؟ اشده بالاكستراكتور. فاللي انا ماسكه في ايدي ده اسمه اكستراكتور. دلوقتي انا بعمل ايه؟ بشد الجرافتات اللي انا عملتها، وزي ما انتم شايفين بقى في سليتس صغيره كده مكان الفتحات، طبعا دي بتهيل ما بتسيبش معانا اي مشكله خالص. وانا باخد بريت من 1 ل 3، انا بسيب 3 شعرات سلام واخد واحده، او شعرتين سلام واخد واحده، عشان يبقى التوتال النهائي بتاعي ان منطقه القفا بتاعتي ما اتاثرتش وما حصلش فيها هير لوس. ماشي كمل يا استاذ مصطفى. طيب ده دلوقتي انا خلصت المرحله الاولى. المرحله الثانيه بقى ان انا اعمل سليتس، بخدر اهو زي ما انتم شايفين من قدام، بقفل برضو الفرونتال نيرفز اللي جايه من ايه من قدام والسوبر اوربيتال، كل ده بيتخدر معايا فبيقفل لي كمان المنطقه اللي انا هعمل فيها الزراعه. فبعمل بقى الايه التخدير بتاعي، وبعدين ببدا اعمل السليتس بحاجه شارب كده، وبعمل بقى السليتس على حسب عدد الجرافت. يعني معايا 2000 جرافت بعمل 2000 سليت، بتاخد معايا حوالي ساعه، السليت ما بتاخدش وقت طويل يعني ساعه تقريبا. ماشي كمل.
اللي انا بعمله دلوقتي دي السليتس زي ما انتم شايفين كده، ده محطوط فيه كده حاجه شارب كده بنفتح بيها الايه الجرافتات. طبعا انا مش حاسب اي حاجه خالص، دي النتيجه النهائيه بعد الايه بعد الزراعه. باخد بقى الهير فوليكلز اللي انا اشتغلت بيها او اللي انا طلعتها في الاول، وابدا احطها بقى في الايه في البتاع. المرحله الثالثه دي بيساعدني فيها تكنيشن دايما بيساعدني في المرحله الثالثه، لان انا اهم حاجه بالنسبه لي اطلع الهير كويس، فالاكستراكشن لازم انا اللي اعمله كدكتور. تاني حاجه ان انا اعمل سليتس بدايركشن مناسب واعملها بكثافه معينه ورسمه معينه في دماغي انا كدكتور. ده المنتال ورك، ده اللي لازم الدكتور يعمله، ما ينفعش حد يعمله تاني، لان لو حد عمله تاني هيبوظ الدنيا، هيبقى انت كده بلاك ماركت زي بتوع تركيا دلوقتي اللي بيطلعوا حالات كتيره بايظه وبيعكوا الدنيا. تالت خطوه انت عملت السليتس، هي بتعمل حاجه ممكن كمبيوتر يعملها، ان هو يحط الحاجه، يعني بيحط حاجه جوه فتحه دي انت اللي عملت الدايركشن بتاعها وكثافتها. هو ما بيعملش حاجه منتال، هو بيعمل حاجه ايه هاند ورك، بيدخل السلايد. فانا عشان مش هقدر اشتغل 6 او 7 ساعات متواصل، انا ممكن اشتغل 3 ساعات او 4 ساعات بس، وهو الساعتين او الساعتين ونص الاخرانيين بتوع الامبلانتيشن بيدخل الجرافت. ودول بيبقوا مدربين على القصه دي، بيبقى معانا 2 تكنيشنز بيساعدونا في العمليه وبيجهزونا طبعا الادوات وخلافه. يعني كده احنا خلصنا الكلام والفكره، ووضحنا الى حد ما الهير ترانسبلانتيشن فكرته عامله ازاي، ويمكن وريناكم برضو الخطوات كده بكذا الاستيريشن موجود. لو حد بقى في سؤال بيقول ازاي اقدر اعمل نيرف بلوك للمنطقه الاختطاف لما باجي بيفضل حاسس بالالم لحد اخر شهر. احنا عندنا بنعمل ستيك، احنا الستيك ده اللي هو ليدوكين 2%، ده اللي احنا بنعمل بيه، بنحقن سبكوتينس انتراديرم في الليفل ما بين السبكوتينس والانتراديرم. فده بنحقن فيه كده على مدار الهير لاين ايه من تحت كده من فوق، وعلى مدار الاوكسيبيتال اريا من تحت، ده بيقفل معاه. وبعدين بنعمل حاجه اسمها تيوميسنس، بنحط حوالي تقريبا يعني 20 سم ليدوكين معاهم 70 صلاين، وبنحط معاهم ادرينالين، وبنعمل حاجه اسمها تيوميسنس، بنبدا نحقنه كمان في المنطقه اللي احنا عايزين نعمل فيها الايه البلوك. فده بيساعد معانا اكتر كمان ان الايه ان التخدير يبقى افضل. لكن لا، واحنا شغالين العين ما بيحسش بحاجه خالص، ممكن تكون الطريقه نفسها بس انت محتاج تشوفها يا دكتور. طيب السؤال اللي بعده بيقول هل ممكن انزل الهير لاين لقدام واحقن بوتوكس؟ لا طبعا ما ينفعش، لحاجتين. اول حاجه لو حقنت بوتوكس جامد لدرجه ان انت تشيل العضله، هيبان ان العيان حقن بوتوكس والايموشنز بتاعته مش تبقى طبيعيه، فاحنا ما بنوصلش للليفل ده من البوتوكس. ثانيا البوتوكس بيقعد معانا قوي جدا شهرين 3، بيبدا يقل لحد ما يوصل ل6 شهور 9 شهور وبعدين يختفي تماما. فحضرتك علشان تحقن بوتوكس الفرونتاليس تحتاج تحقن كل شهر او شهر ونص، وده مش منطقي. ولو هتشيل حتى حركه العضله هيبان ان انت حقن بوتوكس، وهيبان ان الموشنز بتاعته مش عاديه. فاحنا لما بنحقن بوتوكس بنحقن بالراحه كده، كميه تقلل التجاعيد في نفس الوقت ما تشيلش الحركه تمام. فده كلام نظري لكن غير قابل للتطبيق. يعني كام المسافه لازم تكون من سليت والثانيه؟ طبعا احنا زي ما قلت الكثافه قدام بتبقى اعلى كثافه، بنحط تقريبا كل واحد ملي سليت. لما بنرجع لورا بنوسع المسافات على حسب برضو عدد الجرافتات والبلان بتاعت اللي انا حاططها للعين. الافتر كير اللي بعد الزراعه طبعا لازم يديله انتي بايوتيك وانالجيسيك وانتي انفلاماتوري، وبنديله انتي بايوتيك كده كمان عشان يدهنه على المنطقه اللي الدونر عنده. وبدايه من اليوم الثالث او الرابع بنخليه يغسل بالرغوه بتاعه الشامبو من غير ما يلمس. طبعا لازم يكون معاه بخاخ صلاين اول يومين، اول 48 ساعه بيرش كل ساعتين بالبخاخ ده من غير ما يلمس الشعر. اول لمس للشعر، ودي لازم يعني تبروزها للعيان، اول لمس للشعر بيبقى بعد اسبوع من الزراعه. اي لمس خلال اول اسبوع بيوقع الشعر، والنتيجه بتاعت العمليه بتبوظ معانا وتفشل. بعد اول اسبوع بيبدا يغسل بقى ويوقع القشره والشعر اللي موجود، وكده كده زي ما قلنا بيبقى خلال 3 اسابيع وبيطلع. طيب ممكن حضرتك توضح نقطه اندروجينيتك الوبيشن ان جريد وبتزرع وعلى اساس ايه؟ احنا قلنا في الاول ان احنا عندنا على النورwood هامilton كلاسيفيكيشن 7 جريدز. لو سبعتين كبار بنعتبرها جريد 3. الشعر اللي ما بينهم لوست كده جريد 4. البريدج اللي هو في نص الشعر في نص السكالب لوست كده جريد 5. الهامب اللي هو في اجناب الراس ومن قدام ومن ورا ده لوست، ده احنا كده جريد 6. جريد 7 ما فيش شعر خالص. فبنزرع على اساس ايه؟ لو جريد 4 او 5 او اقل دول بتزرعوا في مرحله واحده. لو جريد 6 او 7 دول بيتزرعوا على مرحلتين، لان ما نقدرش ناخد اكتر من 2000 ونص 3000 جرافت في المرحله الواحده. طيب موعد الكورس امتى؟ هيبقى 12 و13 و14 من شهر 9 باذن الله. 12 13 14 الشهر الجاي ان شاء الله رب العالمين. ماشي شكرا يا دكاتره. في سؤال تاني نجاوب عليه برضو. لو الامبلانتد فوليكل ما كان مبين شكلها زي الصوره طبعا تون الكتله الدهنيه تكون معناها مزروعه غلط. موضوع ان انت تحط الجرافتات بالعكس دي حاجه كومن في لو انت لسه بتبتدي، فعشان كده دايما احنا في الكورس بنهتم بان انت تحط اكبر عدد جرافتات في حالات الزراعه اللي احنا بنشتغلها جوه الكورس. ده ضروري واساسي، لان انت عمرك ما تعرف الناحيه الصح
غير بالممارسه، يعني لازم تمارس كتير عشان تعرف. كلنا وقعنا في الغلطه دي زمان، واي حاجه بتحطها غلط هتعمل فوليكولار سيست وهتبقى مشكله بعد كده، بتكبر وبتبقى مشكله، تحتاج تتشال جراحه، بتبقى قصه كبيره قوي، ده لو واحده بس. فطبعا دي نقطه اساسيه. احنا في الكورس برضه عشان يبقى عندكم فكره، يعني احنا بنعمل اول يوم نظري بنشرح فيه الهير ترانسبلانتيشن بتفاصيله بقى وكل المعلومات اللي انت ممكن تتخيلها وما تتخيلهاش. تاني يوم بنعمل حاله تذكار صغيره عشان تتخيل الفكره ونشوف كل الخطوات. وتالت يوم بيبقى الحاله الكبيره بقى اندروجينيك الوبيشن، بتبقى جريد 5 او 6 وبنعملها معاكم وبتشاركوا في كل خطواتها وبتعملوها، بيبقى هاندز اون. فان شاء الله يعني كل الناس اللي كانت معانا في الويفز اللي فاتت طلعت كانت الحمد لله مبسوطه واشتغلت في عياداتها وبيتابع معايا بعد كده على الواتساب بقى. بنبقى عاملين جروب كده بيتابعوا معانا. يقول لي بقى الحاله ديت نعملها ازاي، البلان بتاعتها بتترسم ازاي، اساعده كده في اول كام حاله لحد ما يبدا ان شاء الله يشتغل في عيادته والامور تبقى بالنسبه له تمام ان شاء الله. ماشي، شكرا يا دكاتره، اتشرفت النهارده بالمحاضره معاكم، ونتمنى نشوفكم على خير باذن الله في الكورس. ولو في اي استفسار او حاجه ابعتوا لي ان شاء الله. في مواد حفظ طبعا للجرافت بنجيبها من بره، بس احنا ممكن لو خلال ساعتين او 3 ومحطوطه في صلاين عادي خالص، مش محتاجه الماده الحافظه دي، ما فيش مشكله خالص يعني. شكرا جزيلا يا دكاتره.